السلام عليكم. في هاد l'exercice غنحاولوا نتعرفوا شويه على لا كلاس arraylist، الاستعمالات ديالها وشكون هما لي فونكسيون ولا لي ميثود الاساسيين ديال لا كلاس arraylist. لا كلاس arraylist كتمثل لي ليست ديال اي اوبجي، يعني نقدر نعتبرها على انها نخدم على انها ليست ديال لي برودوي، ليست ديال لي شين كاركتير، ليست ديال اي اوبجي بغيت. دونك غنحاولوا نكريو اون ليست، غنقولوا array list array list. مي هنايا او ديبار هي بويسك انها كلاس تومبليت، خصني هنا نحدد غنخدمها اوطون كو ليست ديالاش، نخدمها اوطون ليست ديالاش ديال لي شين كاركتير. دونك غنقول له array list نسميها ليست. بيان سور باش نخدم اون كلاس خصني اول حاجه ياش نامبورتيها، يعني نقول له بغيت نستعمل لا كلاس array list ديال java.util. دونك هنا لا ليست باغ ديفو ما كتكونش كري، يعني الا بغيت نكريها خصني نقول له ايغال نيو array list و بهكا غتكون لا كلاس، غتكون لا ليست ديالنا عندها لومبلاسمون ديالها في الميموار. دونك باش ناجوتي دي زيليمون في الليست ديالي غنقول له ليست بوين ايتمز ياش ليست بوين شنو غنقول له بوين اد، غنقول له اد وناجوتيو ليليمون اللي بغيت. دونك غنقول له ليست بوين اد، غنزيد هنايا علي، غنزيدو دير كنترول زد، غنزيد كنترول، غنحاول نكوبي كولي هاد لا لين هذا. دونك هنا غندير خالد، كنترول في، غندير نهاد اي كنترول في. هنا غندير باغ اكزومبل سيمون. دونك احنا لا ليست ديالنا عمرناها بدي زيليمون كذا. غنحاول ندير سيسو افيشي هاد، نحاول نافيشي ياش ليست، نحاول نافيشي ليست ديالها. دونك غن اكزيكوتو علي خالد نهاد سيو، عطانا. دونك هنا غنحاول اكزيكوتي، ها هو عطانا لي فالور اللي خاصنا. دونك نحاولوا نتعرفوا على شويه ديال لي فونكسيون لي بري ديفيني. اول حاجه لا فونكسيون اللي غتعطيني العدد ديال لي زيليمون. دونك هنا عندي واحد سيسو باش ندير سيباراسيون ايطوال باش نافيشي، وهنا غنقول له العدد ديال لي زيليمون ان دي ال ام ايغال، وهنا غندير له ليست بوين سايز، ميثود بري ديفيني في لا كلاس ليست كتمكنني باش نعرف العدد ديال لي زيليمون اللي عندي في لا ليست ديال. دونك الا قلت له ليست بوين سايز يعطيني العدد ديال لي زيليمون اللي عندي في لا ليست. اكزيكوتي. دونك قال لي ان بي اليمون كتساوي 4. اي ابخي غنديرو سيستيم بوين اوت هكا بوين برينت لين، نحاولو نافيشيو اون سورت سيباراسيون. بغيت نعرف سوبوزون بغيت نعرف لا بوزيسيون ديال خالد في لا ليست. خالد نورمالمون هذا هو اللي مو رقم 0، هذا اللي مو رقم نيميرو 1. دونك هنا كاينه فونكسيون انت لا بوزيسيون، نقول له انت فاريابل بوز ايغال ليست بوين اندكس اوف. نعطيه شنو هي الحاجه اللي بغيت نعرف لا بوزيسيون ديالها. بغيت نعرف لا بوزيسيون ديال خالد. اي ابخي غندير له سيسو، نقول له pose égale concaténer avec pose. exécuter. دونك عطاني ناقص واحد، نورمالمون خالد المشكل، خالد بحال اللي فيه واحد ليسباس. لا شحال هي لا بوزيسيون ديال خالد؟ اندكس اوف خالد. نورمالمون لا بوزيسيون ديال خالد هي كي اش ال اي دي. اندكس اوف خالد
نورمالمون ماشي ناقص واحد، لا بوزيسيون ديال خالد راه هي واحد. نشوفو السبب. خالد ها هو خالد، نكوبيها نفسها كي اش ا ال اي دي كنترول سي كنترول في كنترول اس اكزيكوت. لا بوزيسيون ديال خالد كتساوي شحال؟ واحد. دونك انا نجربو بعالي عطاها لنا دابا صحيحه. دونك كان شي كاركتر سبيسيو ولا كان دار لنا. دونك لا بوزيسيون دابا زيرو ديال عالي. دونك غنحاول نديرلو سيسو. دونك غنديرو اكزامبل واحد اخر. في هاد ليكزامبل شنو غندير؟ غنحاولو، بغيت نعرف واش لا ليست ديالي كونتيان 6 مو. دونك هنا غنقولو if كوا if list point contains، نكتب هنا 6 مو هكا. غنديرلو سيسو غنقولو exist else غنقولو سيسو ياش n'existe et après. دونك غنديرو هنا سيستيم. دونك دابا اكزيكوتيو نشوفو واش سيمو كاين. دونك هو قال لي اكزيست، نزيدو شي حرف باغ اكزومبل اكزيكوتي n'existe pas. et après بغيت غنديرلو سيسو هكا. بغينا دابا نسوبريميو شي اليمون من لا ليست ديالنا. دونك غنقولو ليست بوين remove ونحدد ليليمون اللي غنسوبريم. بحال دابا غنقولو سوبريمي ليليمون نيميرو 1 اللي هو شكون؟ اللي هو خالد. اكزيكوت نمشي ندير لافيشاج ديال لا ليست باش نعرف واش راه وقعت لا سوبريسيون. سيسو ليست هكا. دونك هو افيشا لي سيمو نهاية سيمو، ولكن عالي نهاية سيمو ما افيشاش خالد. دونك غنشوفو اون اوتر مانيير، طريقه واحده اخرى باش نقدرو نسوبريمي، اللي هي نعطيه لا فالور اللي بغيت نسوبريم. دونك هنا غنقولو ليست بوين remove شكون؟ نقولو سوبريمي سيم. هنا نديرو سيم بوين فيرغول et à la fin سيسو افيشيو لا ليست ديال هي. دونك شفنا لي فونكسيون المهمين، العدد ديال لي زيليمون. هنا سوبوزون بغيت نعرف لا بوزيسيون ديال شي اليمون في لا ليست. لا بوزيسيون ديجا بغيت نريكوبيري ليليمون اللي في لا بوزيسيون دوني. يعني بحال دابا انا نعطيه لا بوزيسيون 1 هو شنو خاصو يعطيني في هاد الحاله؟ نهاية. انا نحدد لا بوزيسيون ويعطيني ليليمون. دونك غنقول له string هكا lm ايكال ليست بوين get كوا. نقول له عطيني اللي في لا بوزيسيون 1. نورمالمون شنو هي لا فالور ديال lm خاصها تكون هي نهاية. دونك غنقول له سيسو lm ايكال concaténé avec lm et نيكزيكوتي. دونك ها هو عطاني ليليمون شحال هي لا فالور ديالو. et après نديرو سيسو بغيت نافيشي لي زيليمون اللي عندي في لا ليست اليمون باغ اليمون. دونك هنايا خصني ندير واحد البوكل فور int i égale à 0 i inférieur à list point size list point size i plus plus et غنقول له string ناخد ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي string e égale list point get i عطاني ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي. يعني ملي غتكون اي 0 غناخدو ليليمون اللي في لا بوزيسيون 0 اللي هو عالي. عاوتاني مرة جاية غتكون اي كتساوي 1 غنريكوبيرو ليليمون اللي في لا بوزيسيون 1. غنقول له سيسو هكا الي اكزيكوت.
دونك ها هو افيشا لي زيليمون واحد بواحد. سي سور خصني نافيشي لان هو اللي حطينا. دونك ها هو قلت له عطيني ليليمون اللي في البوزيسيون زيرو، عطاني الاول غيكون هو ياش عالي، غنافيشي موراها لا فالور ديال او اللي هي عالي، مورا جايه غتولي 1. غنقول له عطيني ليليمون اللي في لا بوزيسيون 1، دونك غتكون هي نهار، غنافيشي او. دونك هنا عطاني عالي نهار.